حطت طائرته في اليونان. كل العالم قرأ المكتوب من العنوان: هذا ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان يصل إلى أوروبا في جولة تضمنت فرنسا أيضاً. ليس أهم ما فيها أنها الأولى بعد توترات بين الغرب والسعودية. كانت عربتها أمريكا، وتصب الزيت حينها فوق نارها تركيا عقب مقتل الصحفي السعودي جمال خاشقجي عام 2018، أو أنها وسط متغيرات وظروف إقليمية ودولية. ليس آخرها حرب روسيا وأوكرانيا وأزمة الطاقة، وإنما لأنها جاءت بعد أن أعاد ابن سلمان الرئيس الأمريكي جو بايدن من السعودية بخفي حنين إلى بيته الأبيض بواشنطن. فلا نفطا أعطاه ولا حلفا شرق أوسطي على قياس أمريكا وإسرائيل بنى له. واليوم هو في أوروبا التي تعاني أزمة طاقة وبترول بدءا من أثينا حتى باريس، ليتم ولي العهد السعودي عقد زيارات قادة عرب حولت فرنسا لقبلة شرق أوسطية تصل القارة العجوز بالمنطقة العربية دون أي دور أمريكي. اعتادت واشنطن على لاعبيه على أنها من يقول الكلمة الأخيرة لمن يعطي العرب نفطهم وبأي طريقة يصدرون طاقتهم. فما الذي جناه في القارة العجوز، وماذا أعطاها ابن سلمان؟ ابن سلمان اختار اليونان. لم يتفق محللان على السبب الحقيقي لاختيار بن سلمان أن تكون محطته الأولى في أوروبا بعد غياب 4 سنوات هي اليونان، إلا أن الاتفاقيات التي وقعها مع رئيس الوزراء اليوناني كيرياكوس ميتسوتاكيس تشي ببعض ما يجول برأس الأمير السعودي الشاب، خاصة وأنها شملت مجالات الطاقة والنقل البحري، ما يشير إلى بدء خطوات جادة لإيصال نفط العرب لأوروبا من دون أي رعاية أو تنسيق مع أمريكا يظهر دورها بالملف، مع مد كابل اتصالات بحري يربط أوروبا بآسيا. وعلى صعيد التعاون العسكري مع أثينا، يبدو أن الرياض وصلت لأنسب الطرق التي تعوض سحب أمريكا أنظمة صواريخ ومعدات وجنود من المملكة، خاصة بعد قرار اليونان عام 2021 إرسال منظومة صواريخ باتريوت إلى السعودية على سبيل الإعارة. وقوات يونانية محدودة تابعة للجناح القتالي 114 لتسريع توطين التقنية والصناعات العسكرية في المملكة تحقيقا لرؤية 2030. كما أن ابن سلمان أراد بحسب مراكز بحثية توصيل رسالة مفادها استقلال القرار العربي عموما والخليجي خصوصا، وعزله عن أي حروب أو تجاذبات أو تحالفات أو تناقضات. فزيارته اليوم إلى أثينا ذات العلاقات المتوترة مع أنقرة لا تعني أن السعودية تريد إغضاب تركيا التي أصلحت الحال مع المملكة، بل ببساطة تصون مصالح السعوديين عبر علاقات عمادها المصالح. باريس قبلة قادة عرب. رغم أن زيارة ابن سلمان إلى فرنسا بعد دعوة من ماكرون كانت حدثا متوقعا، إلا أنها ربما تحولت لقبلة الحياة للقارة العجوز، إذ إن زيارة ولي العهد السعودي جاءت لتكمل عقد زيارات قادة عرب سبقوه إلى باريس قبل أيام. بدأت برئيس الإمارات الشيخ محمد بن زايد النهيان الذي وقع اتفاقات طاقة غاية في الأهمية مع فرنسا في وقت تعيش أوروبا أسوأ أيامها من حيث توفر الغاز والنفط وسعرهما جراء الحرب الروسية الأوكرانية وتحكم روسيا بصنبور الغاز نحو كل أوروبا. كما أن زيارة رئيس مصر عبد الفتاح السيسي بعدها لفرنسا ولقاء ماكرون هي أبعد أن تكون عن المصادفة بعد إعلان القاهرة استعدادها لتتحول إلى محطة ضخ النفط والطاقة كصلة وصل بين أوروبا والخليج العربي. أما زيارة رئيس السلطة الفلسطينية محمود عباس جاءت لإعطاء فرنسا دورا متزايدا في ملف السلام بالمنطقة. واليوم تكمل العقد زيارة بن سلمان إلى باريس بدعوة من ماكرون عقب 4 أعوام من زيارة بن سلمان لفرنسا عام 2018 وتوقيع 19 بروتوكولا واتفاقا بقيمة 18 مليار دولار. فيما تتركز اتفاقات اليوم
على بناء صيغ جديدة للتحالفات مع إيجاد حل جذري لأزمة الطاقة في أوروبا وكل العالم، لكن وفق مصالح عربية خليجية أوروبية صرفة لا تعادي هذا ولا ترضي ذاك، وفق أجندة أولويات تتضمن الحرب الروسية الأوكرانية وأزمة الطاقة والملف النووي الإيراني والوضع في اليمن، في ظل استمرار التدخل الإيراني من خلال تهريب الأسلحة والذخائر لميليشيات الحوثيين، إضافة لمحاربة الإرهاب، ما يفضي لاستقرار المنطقة. وأنت برأيك، هل نجح ابن سلمان وقبله ابن زايد والسيسي في إعطاء قبلة الحياة للقارة العجوز التي تخشى الانهيار بسبب أزمة الطاقة؟